الرحمن الرحيم. السلام عليكم أعزائي المتتبعين، مرحبا بكم في قناتكم التعليمية قناة نور الدين عزام. اليوم في هذا الفيديو سنتحدث على طريقة إجراء الحضور الطلبة على منصة Moodle. Comment prendre la présence des étudiants sur Moodle. نجيو لل cours تاعنا، par exemple TP modélisation simulation de trafic، نكليكي على activer le mode d'édition. بعد ما تاكتيفي le mode d'édition ندير l'état de présence، يعني نشوفهم بلاصة راح نحطها. مثلا راح نحطها في TP numéro 1. Donc ناجوتي هنايا une activité، كليكي عليها، نحوس على présence، la présence. Donc la présence نقولو ajouter. Donc بعد ما تفتح لي la fenêtre تاع la présence، هنا نسميها، نقدر نسميها appel، نقدر نسميها الحضور، نقدر نسميها قائمة الحضور. Donc la présence خليها présence. هنا description يعني كيما تحب، تحب تحطها تحب ما تحطهاش. يعني نجيو ال notes، les notes كاين la présence عليها note نخليها. Donc ناجوتي. Donc انا نحب نحيها خلاص، donc ما نديرش la présence. Donc لهنا نقولو enregistrer et revient au cours. Voilà، يتفتح لي le cours تاعي. نجي هنا la présence نضغط عليها. Voilà، وناجوتي له هنايا une session. هنا خرجت لي la session تاعي. تحط مثلا قال من le 8 جوان 2020، l'heure مثلا la séance تاعك قال مثلا من 9 حتى يعني 9:30 حتى 11، bon 11. Donc هذه يعني l'heure تاعك اللي راح دير فيها le cours تاعك. Donc هنا نقدر يعني ناجوتي plusieurs sessions. Donc مثلا تقول له chaque mercredi ولا chaque lundi ولا chaque jeudi. كيلو تقول له مثلا تعاود chaque lundi combien de fois. Donc la semaine par exemple 4 semaines، 4 semaines حتى مثلا 8 juillet 2020. Voilà، لهنا les 4 semaines اللي راح يتعاود فيهم le cours تاعي. تبقى لي la partie هذه تاع saisie par l'étudiant. Donc نكوشيلو هذه باش نخلي الطلبة هما اللي يقدروا يعني هما يديكوشيو la présence تاعهم. ونقدر ندير له mot de passe par l'étudiant، يعني نديرها ونبعثها لهم وهما يخشوا بها. Donc باش مش اي واحد يقدر يدير la présence. ونقول له ajouter. Voilà، كي تستحي la session هذه donc راح نلقى زوج. Donc انا تاعي هذه نفاسيها خاطر انا درتها le 8، donc نفاسيها هذه هي. Donc راح نستعمل، donc راح نكليكي على le bouton هذا هنا. Voilà، هنايا donc يخرجوا لي الطلبة. Donc هنا voilà، هنا ها هم الطلبة. Donc مع l'état de présence تاعهم. Voilà c'est ça. Donc نحب نبدل l'affichage نديرو هنايا نوع اخر. Voilà، بدلت l'affichage تاعهم. نقدر ندير هنايا نكليكي على rapport. باش تشوف l'état de présence تاعهم. Voilà هذا le rapport نتاع l'état de présence. Par exemple présent, retard, excusé, absent. Donc يخرجوا هنا les 4 séances لي مدايرهم. نقدر ثاني ندير exporter هنا باش نهز l'état de présence نديها. Voilà نقدر هنايا ندير له يعني le groupe تاعي كامل ونقول له يعني exporter يعني الوحدة تاعي sous forme par exemple texte ولا Open Office ولا Excel، تقول له OK sauvegarder le fichier تاعك. Donc هنايا نقدرو نفتحو le fichier هذا. كي نفتح هذاك le fichier تاعي Excel، ها واش يخرج لي، خرج لي الاسماء تاع الطلبه منا، وخرج لي la présence، le retard، excusé، l'absence ولا la session ولا la point ولا هنا le pourcentage. أتمنى أني وفقت في الشرح. إذا كان لكم أي استفسار أو سؤال يطرح في التعليقات، وسأبذل مجهودا للرد على هذه الاستفسارات. شكرا لكم على يعني دعمكم ومساندتكم في قناتي التي هي قناة تعليمية بصفة عامة. استمتعوا بالفيديو ويسعدني اشتراككم في القناة كي يصلكم كل جديد حصري وقبل الجميع. شكرا، إلى اللقاء.